اصور حالنا واحترت من وين ابتدي. يا ربي تهدينا دروب الباقيات الصالحات، من زل عنها في متاهات الملذات غادي. اللي هديته ما لقيت في ظلال المغريات، واللي تضله ما لقى هادي يرده مهتدي. دارت بنا الدنيا ومع دوراتها رحنا شتات، نركض ورا رغباتنا ونطيح والوقت عادي، ونطيح والوقت عادي. العولمة يا ليتها ما جابت عيال وبنات، قام يتسلسل نسلها من جيل الجيل ولدي. تغيرت كل المبادئ في زمان التقنيات، حاولت اصور حالنا واحترت من وين ابتدي، واحترت من وين ابتدي. راحت هواتفنا الذكية مع تطورها وجات، ترمي علينا مستجدات الحياة وتحتدي. أصبح تواصلنا على الواتساب مع كل الجهات، متى المواجهة والسلام الحارب الكف الندي. وزود على تويتر وانستغرام جاك سناب شات، يشوتنا في شاشة فاضت من العرض الردي، فاضت من العرض الردي. شبت مجالسنا ومعنى الوصل بين الناس مات، وقت عداها اللوم والشرع على أصابع يدي، وقت عداها اللوم والشرع على أصابع يدي.